مصورينها هاك هاك تتمشى هاك هاك، ماهيش حاكمه الطريق، ماهيش حاكمتها. هذا غير فتاة تصوروها برك. الفيديو فيه 31 دقيقة. هاك هاك تتمشى يا دين الرب، مخليتها مع بنتك الكبيرة، خفتيش؟ بنتك مرة عزبة خليتها مع راجل براني عليها وخارجة السهرة توري فيه بزازيلك. كون درتي ال live وعريتي علينا وريتينا هذوك البزايزلات كيما انا راني دايرة، كي يضيق بيا الحال نرفد التريكو. هاي خلي بنتك عزبه وش عمرها 16 سنة ولا 17 سنة، هاي مرة قدك في الطول مع راجل براني عليها وخارجه السهرة، وراجعه للدار حيط يجيبك وحيط يديك. لي راجلك ماشي يتفرجوا فيك زعما، عواخ عمومه خواله ولاد عمته ولاد خالته في البلاد، ما درت ما حشمتيش خارجه وبزازيلك برا. ومن بعد كي تجي تقولي كارولي ما كاينش ال niveau تاعي، يا اختي لهلا وصلني لهذاك ال niveau، قعدي فيه غير انتي، قعدي فيه غير انتي يا اختي. كون جيتي دايتها غير قاوري نقولوا معليش open mind، خرجت هي براجلها قاوري عربي الزب، استغفر الله يا ربي. ومطهر مالي في الجزائر، خاوته في الجزائر، حوبته في الجزائر، ما حشمتيش على صحابه في الجزائر. انت يا راجل اصحابك كيشوفوك راك الطرطور، صحابك راهم يشوفوك في الجزائر وفاميلتك وولاد عمومك، ما تحشمش طالق مرتك كيما هاك.